Kangoo 2 Pro Luxury 2024، ايه، ماشي 328 كيلو، zéro compteur، zéro compteur، ايه. والله الركبة مريحة، مليح مليح. 296، 296، 279 غير 100، غير 100، ايه. تعرف انت وتشوف السوق، مازال هو هو اللي قال لك طاع ما كاش منها. تشوفها عادي. عادي. بسيارة، يعني لا سيارة مرابطة تخرج بسعر. تخرج بسعر وتزيد تجيبها بسعر اكثر منها. أكثر منها. ايه. وتبيع وين طل؟ مازالت شوي. وين فوق 300؟ فوق 300، فوق 300، فوق 300. معقول هذا؟ معقول bien sûr. اللي كي نجمو نشوفوا السوق نشوفوا معقول. معقول على حساب السوق، السوق اللي قاعد يهدر، كيما السوق يهدر. السوق. السوق اللي قاعد يقول فوق 300، سما تباعت فوق 300. 300. فوق 300 تباعت. تخرج فايت على سومتها la maison. فايتة فايتة بعد ال 25، 27. حتى 30. حتى ل 30، ايه، حتى ل 30، خارج على la maison حتى ل 30. انت كنت جيتي مكان راح تشري نشوفها معقولة صراحة. درك الصراحة bien sûr هي معقولة والله، confortable يعني، même في السوق رزينة مليحة. درهم مليح. موتورها مليح والله، يعني جاي بيها اسمها مسكيكدا، مسكيكدا جاي بيها مليحة. دابا خرجنا. اه. دابا كدا 4 mois. 4 شهور. 4 شهور، 4 شهور، واحد هكاك، واحد 4 شهور زينو. 4 شهور. 4 شهور، ايه، 4 شهور باش خرجناها. تفارسي على الاول ومن بعد تفارسي لهم في la poste، تكمل دراهمك وتستنى واحد 4 mois. La carte grise واجدة كلش. هذه boîte auto. Boîte auto، ايه، boîte auto toit. زايدة على البطاطا. زايدة زايدة، مجمول مجمول، ايه. على العموم مقبولة مليحة. Bien sûr، إيه. خير من Symbol. خير منها. سامعني، دوك حنا كي نقولوا طاكسي حاجة جديدة خير من واحدة 2012 ولا 2013 في ال prix، كي نجيبها انا ب 310 ولا 305، كي تجيبها ميكا كلش zéro compteur، خير من غادي تشري Symbol ولا كش عفسه خلاف. كيما حنا دوك نشوفوا في l'Ibiza 2013 ب 250، 260، وزيد حويجه نشري واحدة خير zéro compteur.